السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا فيديو اليوم هو فتحنا صندوق الاكيم قبل ما يروح بشي نص ساعة لحقت تفتح الصندوق، وما عبيت شدات كتير، فشوفوا شو طلع لي. وعلى حظ واحدة من ال squad انضمت لنا على ال squad الجديد، بتمنى الكل يكتب بالتعليقات ويرحبوا فيها، هي جديدة معنا بال squad، فبدي ترحيب من الكل، وبدي هيك كومنتات حلوة على ذوقكم انكم ترحبوا بهي الشخصية. فهي نزلت مع فيديو اولي حرامية الكلات، ففتحت دولاب الحظ على حظها، وشوفوا شو طلع لي. ولا تنسوا تحطوا لنا like و comment حلو على ذوقكم. ولا بترككم على الفيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. دقيقة بس، دقيقة بس قبل ها؟ جهاز لو ما تقدر تتصل فيني صوت وصورة واشوف الفيديو لما تفتح. بدي افتح شداد، ما بدي العب. ايه افتح، افتح لنا كاميرا يا زلمة. صوت وصورة، انا كمان بتفرج يعني جماعي. انا ليش تتفرج يعني؟ راح يبين معك شو راح يطلع لي. ايمت حبات ما. يلا يلا احمد سد بوزك لانه المايك مين عنده المايك عم يطالع الصوت؟ عن عن شو اسمه؟ شو عندي؟ شو عندي؟ لا. يا خدي يا بسم الله يا الله يا كريم يا رحيم يا جبار يا خدي. افتح لنا شاشة، افتح لنا شاشة. كيف افتح لك الشاشة؟ شو شايفني افتح لك الشاشة؟ كيف افتح لك الشاشة؟ ما اعرف انك، ما اعرف انك نعطيك TV شو. تعال اتصل فيكم مكالمة، شو اسمه، واتساب. سدوا المايك عندكم، سدوا المايك عندكم، المايك عندكم عم بيطالع الصوت. ايه حط كتم هون كمان، بس تابع بس شوف. noob وينك؟ يا بسم الله يا خدي، توكلنا على الله. طبعا اذا بيقول ليش حامل الموبايل هيك، مشان عم بحكي مع شركة بوبجي، بلكي يعطوني الشيء اللي بدي اياه. طبعا عم بحكي مع الشباب. يا خدي هي اول 10 على حظ راندي. راندي اطلع من مكالمة جماعية، وهي 60 على حظ احمد. احمد انقلع، احمد انقلع. يلا هي ما عندي بطاقات، هي كلياتهم على حظ رنا. لا مستحيل مستحيل مستحيل. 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 لا لا يا الله. مستحيل مستحيل. اذا هيك الحظ دايما على حظك. يلا نجمع هدول، ما انه ما فيهم خير. هاي كمان على حظك. طيب اعطونا قطعة. يلا هي على حظها. امتى يا كيف تطلع؟ على حظر انا كمان. لهالدرجة، لهالدرجة. يعني بس اول 10. سد المايك تبعك. يلا كمان. لك وين على رجلي؟ انا ما اشوفك بال squad كلياته. بس شوي يا خديه نبلش، نرجع نبلش. وين راح الدولاب؟ يا كم حظة بس باللبسة، اعطوني بس اللبسة. طيب بكفوا، اعطيني شي قطعة، شي شغلة. Güzel güzel. على حظك يا رنا. شو هاد؟ شو هاد؟ اعطوني قطعة بربكم، اعطوني قطعة. هاي على حذر انا. سد المايك بقى. شو تريد؟ شو تريد يا ولد؟ ما عم يطلع شيء. كمان شنطة، ما لا اخذت شنطة. اعطوني قطعة، اعطوني okay. والله حرام ولو. انا عصبته. شو بدي بالفضيات؟ بس بدي افهم، انا بس بدي افهم شو بدي بالفضيات والبخاخات. اعطوني شي شغلة استفيد منها، يعني اعطوني شغلة استفيد منها. يلا من يوم ورايح ما افتح غير على حظر انا. انقلع ولا انت وحظك، انقلع. لا يوجد ما يكفي، تعال خلص. لا ما طلع شيء، وهي كمان على حظها. الله لا يعطيهم العافية والله. ما لقيت غير قهرماني ولا احمد. روح حاسكم كلياتكم بيض. 116. ما ضل عندي غير 50 شدة. عندي قطعة واحدة. نفتح هاي كمان على حظر انا. خرب الدنيا اليوم رنا. أول مرة يطلع لنا الداخليات. نبعت لأحمد. يلا يلا ماشي حاله. شوف شو عندنا كمان هون. هاي ما بتلزم، ما في شي. يلا احطوا احطوا سكروا، يلا تعالوا على اللعبة.